السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله سأتكلم عن أسباب تساقط الشعر وعلاجه. أولا سأتكلم عن الأسباب التي تؤدي إلى تساقط الشعر. هناك عدة أسباب. السبب الأول قد يكون أخذ أدوية التي تسبب تساقط الشعر كحبوب منع الحمل مثلا أو غيرها من الأدوية الأخرى. ثانيا نقص في الحديد أو الأنيميا كذلك يؤدي إلى تساقط الشعر. ثالثا الحمل أو الرضاعة كذلك يسببان مشكل تساقط الشعر. ثالثا عمل الرجيم غير متوازن وعدم أخذ الفيتامينات الكافية. رابعا التعرض لضغط عصبي أو ستريس. خامسا استعمال الصبغات الكيماوية والششوار بكثرة. سادسا عدم التغذية المتوازنة. سابعا خلل في الهرمونات أيضا يؤدي إلى تساقط الشعر. وثامنا استعمال الكيراتين أو الفرد الكيميائي كذلك يؤدي إلى تساقط الشعر. استعمال المشط البلاستيكي كذلك يؤدي إلى تساقط الشعر لأنه يعمل شحنات كهربائية للشعر مما يؤدي إلى تقصف الشعر. تمشيط الشعر المبلل كذلك عامل من العوامل التي تسبب تساقط الشعر. الخروج بشعر مبلل. وأخيرا ارتداء الحجاب على شعر مبلل. العلاج: أولا يجب استبدال المشط البلاستيكي بالخشبي. ثانيا عدم تمشيط الشعر المبلل، يجب تمشيط الشعر قبل تبليله أو قبل غسله. ثالثا عدم ارتداء الحجاب على شعر مبلل، يجب أولا تنشيف الشعر جيدا ثم وضع حجاب قطن على الشعر وبعد ذلك يمكن ارتداء الحجاب. رابعا يجب عمل تحليلات للتأكد أن ليس هناك أي نقص في الحديد أو الأنيميا. خامسا شرب عصير الجرجير يوميا يساعد على تطويل وإنبات الشعر إن شاء الله. سادسا أكل الحوت أو بدل الكتان نقوم بطحنها ويمكن إضافتها للشوربات والسلطات، ولكن يجب فقط طحن الكمية التي سنستعملها ذلك اليوم لأن بدل الكتان تفقد الزيوت التي تحتويها إذا بقيت لمدة أطول مطحونة. وسابعا أكل الخضروات والسلطات الخضراء والفواكه يوميا وشرب الماء كثيرا كذلك يساعد على منع تساقط الشعر. الآن وصفة اليوم. مقادير الوصفة: سنحتاج إلى جل الألوفيرا، سوف نستخلصه من الألوفيرا. ثم نحتاج إلى فصوص ثوم نقوم ببشرها. طريقة: نقوم بقطع الألوفيرا على هذا الشكل، لا يجب تقطيع الجذر، فقط من هنا. اوكي. ثم نقوم باستخلاص جل الألوفيرا، يجب غسله أولا. ونقوم بتقطيعه أولا من الجوانب على هذا الشكل. جل الألوفيرا يتواجد في الوسط. مقادير هذه الوصفة على حسب طول الشعر. سوف أقوم فقط باستعمال كمية صغيرة فقط لغرض الفيديو. كما نلاحظ هذا هو الجل يكون في الوسط. اوكي.
الألوفيرا من النباتات الصانعة للمعجزات، وهي من الأشياء الرائعة جدا بالنسبة للشعر والبشرة. في فيديو قادم إن شاء الله سأتكلم عن فوائد الألوفيرا وكيفية استعمالها. والآن نقوم باستخلاص الجل. كما ترون هذه الطبقة كلها جل. نقوم بالاحتفاظ بهذا. سوف أريكم كيفية استعماله. هذا هو الجل الذي حصلنا عليه، ونقوم بإضافة الثوم ونطحنه في المطحنة الكهربائية. بسم الله. ونكون قد حصلنا على خليط كهذا. كما قلت يمكن مضاعفة الكمية على حسب طول الشعر أو على حسب كثافة الشعر. الآن طريقة الاستعمال. بالنسبة لتساقط الشعر وإذا أردنا إطالة الشعر، نقوم بوضع هذا الخليط على هذا الشكل على فروة الشعر، على فروة الشعر بكامله. هذا الرأس يتحرك، يصعب التعامل معه. فقط سأريكم الطريقة. نقوم بأخذ هذا الخليط، بسم الله، ونقوم بدهنه على فروة الشعر على هذا الشكل، ونستمر على هذه الطريقة إلى أن نعمل فروة الشعر بكاملها. وبعد ذلك بعد الانتهاء نعمل على تدليك فروة الشعر جيدا لكي يمتص الشعر هذا الخليط. ثم بعد ذلك نقوم بوضع غطاء بلاستيكي، نتركها لمدة نصف ساعة، ونغسل الشعر بالشامبو. هذا بالنسبة لتساقط الشعر وإطالة الشعر. بالنسبة هناك بعض النساء أو الرجال أيضا يعانون من الفراغات المتواجدة على الشعر، وخصوصا في مقدمة الرأس. في هذه الحالة نقوم بأخذ نفس الخليط ونضعه في أصبع، ونقوم بوضعها على الفراغ المتواجد على الشعر. نقوم بالتدليك 5 دقائق، ونقوم باستعمال هذه الوصفة
يوميا حتى ينبت الشعر إن شاء الله. بالنسبة لتساقط الشعر نقوم بوضعه مرتين في الأسبوع. بالنسبة للأشخاص الذين يكرهون رائحة الثوم يمكن أن يستعملوا فقط جيل الألوفيرا. كذلك نقوم بتقطيعه، فقط نزيل الطبق الجلد المتواجد في الأعلى، ونقوم بتدليك فروة الشعر بهذا الجل على هذا الشكل. نقوم بتدليك جميع فروة الشعر كما تلاحظون، ونقوم بتدليك الفروة جيدا. ونقوم أيضا بوضع غطاء بلاستيكي ونتركه لمدة 30 دقيقة، ثم نغسله بالشامبو. هذا بالنسبة لتساقط الشعر وإطالة الشعر. أما إذا أردنا إنبات الفراغات المتواجدة في الشعر من الضروري استعمال الثوم وجيل الألوفيرا. كما قلت سابقا، ما تبقى من الألوفيرا التي استعملناها في الخلطة نقوم بدهن جميع الوجه والرقبة وسائر الجسم بهذا الجل كما ترون، ونتركه لمدة 30 دقيقة ونغسله بالماء الدافئ. فالألوفيرا تنقي وتصفي وتعطي لمعة للبشرة. أتمنى أن يكون هذا الفيديو قد أعجبكم. إذا عندكم أي استفسار اتركوا تعليق، وأتمنى أن تشتركوا في القناة لكي تدعموها. وإلى فيديو قادم بحول الله، إلى اللقاء.